عمو، تاخد مني العروسه دي وتديني الشنطه دي؟ اخد منك ايه؟ العروسه دي وتديني الشنطه دي؟ انت عايزه ايه؟ انا عايزه الشنطه اللي في ايدك دي. انت عايزه الشنطه دي؟ انت سنه كام؟ سنه 5. سنه 5. طب هناخد منك العروسه ليه؟ العروسه دي بتاعت مين؟ العروسه دي بتاعتي وانا بحبها قوي. طب انا اخد منك العروسه واديك الشنطه؟ معلش يا عمو والنبي يا عمو. طب انت سنه كام قلت لي؟ سنه 5. شاطره يعني، بتروحي الدروس وبتروحي كده. انت عايزاها الدروس ولا المدرسه؟ عايزه المدرسه والله يا عمو. ماشي، هجيب لك شنطه. انت سنه كام؟ 5 صح؟ اه. عايزه حاجه برسومات ولا من غير رسومات؟ يعني انا اخد العروسه دي واديكي واحده؟ متاكده؟ والله يا عمو. تسيبي العروسه؟ هي العروسه دي انا بحبها قوي يا عمو، بس خدها علشان ما بقاش صحابي ممكن يتريقوا عليا في المدرسه يا عمو، لما يلاقوني رايحه بكيسه كده واخده الكتب في كيسه. طيب انت قلت لي سنه 5 صح؟ طب انت عايزه حاجه برسومات ولا من غير؟ لا يعني برسومات. عايزه حاجه عليها رسمه ولا حاجه ما عليهاش رسمه؟ لا عايزه حاجه عليها رسمه زي الشنطه دي كده. زي دي كده؟ اه. بس انا هجيب لك واحده حلوه ليكي، ايه رايك؟ يعني مش هجيب لك دي، هجيب لك انا واحده من عندي، بس مش هجيب لك دي، هجيب لك واحده ليكي. ماشي؟ تعالي. ايه رايك في اليونيكورن دي؟ حلوه؟ حلوه قوي. حلوه؟ اخد العروسه بقى واوديك اليونيكورن؟ عمو انت بتتريق عليا يا عمو. ليه؟ انا بهزر معاكي. تعالي تعالي، هجيب لك دي. مش انت عايزه دي؟ اه. اخد انا العروسه؟ اه؟ يعني خلاص هتستغني عن العروسه؟ اكيد؟ لا انا هديك الاثنين. تعالي. عمو لو بتتريق عليا يا عمو خلاص خلي الشنطه يا عمو، وانا اخد العروسه واروح لا لاي لا حد لا تاني. لا خلاص، انا هاخد العروسه. هاخد العروسه، انت قلتي لي خد العروسه، فانا ما دام هاخد العروسه فانا اديها لك. اسمك ايه؟ انت قولي لي اسمك ايه؟ اسمي حبيب. حبيبه، عشت الاسامي يا حبيبه. يعني انت بتذاكري؟ يعني شطوره. هتدعي لي؟ هتقولي لي ايه؟ هتدعي لي ولا هاخد العروسه خلاص مكان الشنطه ومش هتدعي لي؟ ادي لك يا عمو. تدعي لي؟ متاكده؟ ها؟ ماشي. عمو والله يا عمو انا مش عايزه اجي عليك والله يا عمو. يعني يا حبيبتي انت من هنا من المنصوره؟ ماشي. لو عوزتي حاجه تعالي لي يا حبيبه على طول، بس انا هاخد العروسه دي ذكرى منك ولا اسيبها لك؟ لو عايز تاخدها خدها يا عم. اديها لاختي الصغيره. اخدها؟ خد. لا انت شطوره شكلك يا حبيبه، انا اديك العروسه واديكي معاها الشنطه. ماشي. لو عوزتي اي حاجه تعالي لي هنا المحل. ماشي؟ السلام عليكم. ازيك يا باشا؟ السلام عليكم. اتفضل كده الشنطة بتاعت حضرتك. شنطه ايه؟ ايه يا حبيبي؟ فاكر البنت دي؟ اهو. دي حبيبة ممثلة معانا في البرنامج، كل ده كان تصوير، دي كانت تجربة إنسانية، أنت راجل محترم. اخواتي كلهم اعمارهم برضو زي حبيبه كده، تمام؟ ولو في اي حاجه والله بجد دي كان عايزك تبص هنا كده، اه هنا كل ده تصوير. انت عايزه.